السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نشارك معكم اليوم الطورطه. انا عندي هنا الجينواز الجاهز، خديت هذا الجاهز هذا اللي كيتباع على الشكل هذا. غادي نشربو اول حاجة بالحليب. بالنسبة للكريمه راه طربتها، يعني الكريمة بلا ما نبقى كل مرة نعاودها معكم، راه كلشي كيعرف يطربها. درت كريمة سائله، بغيتو تضيفوا معاها ميسكاربون راه كيجيب الكريمة زوينة، ما بغيتوش تضيفوا راه كديروها بوحدها، ولا كتضيفوا عليها معلقه ديال دانون مسوس ولا ديال الفاني، ماشي مشكل. المهم كنشربوا هاد سميتو مزيان هاد البسكويت الجينواز كيشرب مزيان باش كيجينا رطب. صافي دابا غندير الكريمة. الكريمة اللي غادي نوجد بها، الصوص اللي غادي ندير الفوق. الكريمة ديال الحامض، عندي هنا كاس ديال الماء مع نص كاس ديال الحامض، غادي ندير معاه شوية ديال السكر، شحال ما درتو تاع الحامض ديروا ال double ديالو ديال الماء، جوج معالق ديال السكر، واحد المعلقة ديال النشا عامرة مزيان، غادي نزيد شوية واحد نص اخر، غادي نخلط مزيان داك النشا كله. دابا غادي نضيفو النكهة ديال الحامض. النكهة ديال الحامض راه كتجيبها خطيرة هاد، يعني الا ما عندكش تكتفي بالحامض، ولكن هي زوينة الصراحة، كتعطي اللون وكتجيبها زوينة، فيها واحد المذاق ديال الحامض بجهة زوين. صافي ونبقى نخلط فيها حتى كتبدا تعقل. ندير طبقه بسكوي، طبقه كريمة، حتى نكمل الجينواز اللي عندي. وضروري الجينواز تشربوا كما قلت لكم بالحليب مزيان. هنا الكريمة بالماء خاتت ليا كتولي على الشكل هذا، غادي نخليها تبرد. خويت منها واحد شوية هنايا فوق الكريمة وفوق ديك الكريمة اللي درتو فوق ديك الفروته. دابا غادي ناخذ الطبقة الاخرى ديال الجينواز وتا هي نشربها كالعادة كيف، وندير فوقها الكريمة وندوز نكملوا الطورطه. الطورطه هي خويت فوقها الكريمة ديال الحامض. دابا باتت الليل كامل حيت انا محتاجاها اليوم في الصباح. هنا زينتها هنايا، درت الكريمة، درت فوقها هاد الحبيبات هادو اللي تيكونوا صفرين. بغيتو تخالفوا اللون ديروهم بالشوكولاط كيجيو زوينين، الا بغيتو تهرسوا اللون. صافي وغادي نضيف الحامض. عندي هنا الطريفات تاع الحامض غادي نزين بهم على الشكل هذا، غير باش يعطيو واحد الديكور الحلوة ما تبقاش على هذا الشكل. عندي هنا واحد الوريده طبيعية غادي نزين بها حتى هي، غادي نغرسها هنا غير باش تعطي واحد اللوين. غادي نضيف وريقه تاع النعناع. الا عندكم فريزه ولا شي حاجة بلا ما ديروا الوردات، يعني ديروا الفريز ولا زي شي حاجة غير باش تهرس لكم داك اللون الصفر. هنا وريقه تاع النعناع غادي نديرهم هكا كديكور نزين بهم باش يعطيو واحد اللوين زوين مع الحامض. ما عندكش راه كديري الزواق اللي بغيتي، كتزيني اللي بغيتي، ولا يمكن لك تكتبي فوقها السمية. ولا انا درت جوج، وحده درت فيها دابا نصورها معكم حتى هيايا، كتبت فوقها هنا بالشكلاط واحد عيد الميلاد، وهذه درتها عادية. وغادي نشوف شي حاجة ضروري نزيد شي حاجة هنا باش ما تبقاش هكا عادية. صافي هانتوما الشكل ديالها كيفاش كتجي. صافي هنا الجنيبات غادي ناخذ هاد اللوينات هادو، يمكن لكم تستغناو عليهم كما قلت لكم، ولا تكتبوا شي حاجة احسن. انا غير باش يرسلوا لي داك اللون الصفر ديال الحامض عجبوني ندير، ولا تخليوها طبيعية هكاك، يعني ماشي ضروري ديروا لها هادشي. صافي هذا هو الشكل ديال الحلوة ديالنا، كتجي على هذا الشكل.